السلام عليكم. كيفاش تحل compte في البنكة في أمريكا؟ برشا ناس تسأل في السؤال هذا، قلت برا برك خلينا نقول يعني كيفاش compte في البنك. أول حاجة لازمك تكون مقيم شرعي يعني في أمريكا، عندك أوراقك، هاذي حاجة مهمة يعني تعمل حساب بنكي. أول حاجة يطلبو عليك يا باسبور يا social security، social security مهمة باش تحل حساب بنكي في أمريكا، أو يكون عندك ال green card وال social security، أو يكون عندك driver license أو ال social security. ال social security مهم يعني باش تحل حساب بنكي في أمريكا، معندكش الحاجات هاذي ميحلولكش compte يعني في البنك في أمريكا، لأن يعني ال social security هي اللي باش تخلص بيها ال tax، واللي هي فيها كل شي على حياتك وشنو شريت وشنو عملت بالضبط. Donc معناها اللي يحب يحل compte لازم يكون عندو ال social والحاجات اللي قلت عليهم في الفيديو.